مرحبا بكم في هذه الحلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي مع المحلل. البرنامج اللي كنناقشوا فيه قضايا الصحة النفسية للطفل والأسرة، دائما رفقة الكاتب والباحث الأستاذ مامون مبارك الدريبي. أستاذ مرحبا. صباح الخير، مرحبا، بارك الله فيك. ملي كتلعب أستاذ التلفازة دور المربية، الأم كتولي غارقة في المهام الحياتية اليومية ديالها، وباش تلاهي ولدها الرضيع ولا باش يعني يبعد منها شي شويه كتحطو قدام التلفازه. حنا اليوم المشكل ديالنا ماشي مع التلفازه في حد ذاتها، لان طبعا فيها الايجابي وفيها السلبي، ولكن مع بعض البرامج التلفازيه اللي تقدر تشكل خطوره على الصحه العقليه للطفل وفي التعليم ديالو. استاذ، السؤال ديالنا الاول في هذا الموضوع هذا اللي كيهم مجموعه ديال الاسر المغربيه الا بغينا نقول تقريبا كلها، لان كل شيء دابا ولا عنده التلفاز صندوق العجب، وبالتالي هذا المشكل هذا راه كيهم جميع الاسر المغربيه تقريبا. اشنو السبب اللي كيدفع الام لهذا التصرف، انها تشد واحد الوليد اللي باقي في سن مبكره جدا وتفيكسيه قدام واحد البرامج تلفازيه معينه اللي ربما تقدر تكون ديك البرامج كتشكل خطوره على الصحه النفسيه ديالو؟ اشنو السبب اللي كيدفع هذه الام لهذا التصرف هذا كسؤال اول؟ هو هنا جوج الاسباب في رايي. السبب الاول هو انسان تيتلف اللي تلفيش التلفازه. هو من قبل كانوا كيشدوا الضغط فاش ما فيش التلفازه الانسان كيتلف. وشكون اللي كيتلف؟ هو اللي عليه الدرك. والدرك سببه ان ما كاينش التهيئ والاستعداد. اي حاجه مشى لها الانسان وما عندوش التهيئ والاستعداد ديالها غيفشل فيها، او لا غادي يحصل فيها. ما غيفشلش ولكن غادي يبقى متعثر. والتهيئ والاستعداد في هذا الباب هو العقليه والفهم والقدره الفكريه عند العديد من الزوجات. ما قراتش تزوج، حصلات ما خدماتش تزوج. يعني المخرج الاجتماعي، الصعوبة الدراسية والصعوبة العمل وأي حاجة هو الزواج. والإشكالية ديال الإنسان اللي دخل الزواج ما عندوش قدرة فكرية، خاصة في هذا الوقت ديال دابا. نعم. من قبل البيت المغربي ما كانش كيحتاج قوة فكرية. كانت المرأة كطيب على الفخر، كانت كطيب على الطاجين ديال الفخار، كانت كتمشي للحمام، كانت كتعجن الخبز ودير الفران. يعني عمليه وحده كتطلب لها سوايع. نعم. كاين فين تلاها كيف كنقول. لاحظتي هنا العمليات ما هماش مركبه ومعقده، عمليات بسيطه. فعارفه انها غتفيق مع الفجر باش تعجن واحد جوج خبزات ودير واحد الطاجين وتجمع الدار وتخرج تدير الخبز الفران على 11 تريح، تنقي شويه د العدس وشويه هذاك الشيء العشيه، وتصيفط شي واحد ولا تدي هي الخبز وتجيبو يتغداو مالين الدار. القيلوله تيفيقوا كيعجنوا مسمن، كيديروا كويس داتاي، كيبداو يوجدوا العشاء. عمليات ما كانش مركبه ومعقده. نعم. دابا ولا عندك الميكرووند، الفران ديال الضو، الروبو اللي كيطحن الخضره، كل شيء فيه اجهزه. كل شيء اجهزه ذكيه اللي فيه دي بروغرام. ثلاجه فيها البروغرام. اذا انا دابا حاليا هانتم في بيوتكم وشوفوا واش كاع النساء تيعرفوا يستغلوا البرامج اللي كاينين في الغساله. هانتم دابا شوفوا ديالكم، كتعرف تمشي دير درجه الحراره ودير البرنامج ديال الغسيل الصغير السريع ولا البطيء صافي. ولكن هذوك عرفتي راه كاينين دي بروغرام ديال الهبال، خاصه الا مشيتي شريتي هذوك الغسالات متطورين. متطورين فيهم مالك قدو قداش بروغرام. والله القليل اللي كيعرف يخرج. ها انتم شوفوا لي زورديناتور اللي عندكم في الطوموبيل. ياك دابا ها هما ناس شاريين طوموبيلات، سير برك مع شي واحد عنده اورديناتور تما راه عنده، قول لي اش كتخرج منه الراديو والجي بي اس. الحين عندنا فيها بزاف ديال لي زوبسيون اللي اذا هنا شنو سببه؟ القدره الفكريه ما هياش قد الواقع. الواقع دابا اصبح مركب ومعقد على القدره الفكريه ديال الناس.
الاشكاليه ان في هذه الازدواجيه الخطيره ان عندنا القدره الفكريه هابطه، وعندنا الواقع اصبح مركب ومعقد. نعم. شكون اللي غادي يقابله؟ شكون اللي يقابله؟ ما عندناش مؤسسات. البارح انا ديت بنتي تصيب سنينه وحنا باركين في قاعه انتظار ديال الطبيب، كنشوف مسلسل كوري في دوزيام مع الربعه ترجم باللبنانيه، واحد ذبح واحد مع الربعه العشيه، وكان بحال اللي كنذبحوا الكبش. وما كاينش ناقص 10 سنين، ما كاينش ناقص 12، ما كاينش ناقص 14. بقات البنت عندي كتشوف قالت لي بابا خصنا نعيطوا للامبيلونس نديوه. قلت لها يا بنتي خصنا نعيطوا للامبيلونس اللي يبرمجوا. فكيفاش في الربعه العشيه؟ دابا انا كنت حدا بنتي واثرت المعلومه، ولكن في ديوركم البارح في العشيه كون جا ولدكم المدرسه وما عندوش برامج ديال الاطفال، عنده غير القنوات الوطنيه، ومشى دول الاولى ومشى الثانيه وبقى كيشوف هذاك المسلسل لان فيه طائفه، فيه البوكس وفيه الكاراتيه وداك الشيء، وشاف هذيك اللقطه وليد ديال 4 ولا ديال 5 ولا ديال 6. اذا دابا هذه الام هذه قلت لكم راه كاين الدرك، وان اصبح المجتمع مركب ومعقد، ما كاينش تكوين، ما كاينش ماده فكريه، ثم كاين واحد النيه، واحد السذاجه بان التلفازه ما غيجيش منها شي حاجه كضر. هذه واحد النيه عند المواطن، هذا خير كبير الا استغليناه نربحوا به. نعم. الا ما استغليناش نمشيو به للهواس. المواطن عنده واحد النيه عمياء في المسائل ديال البلاد، فتيشوف التلفازه تيقول التلفازه ما غتاديش ولدي. علاش كيفكر هو هكا؟ لان المؤسسات ديال البلاد هي اللي كتوصل ليه الماء الصالح للشرب للدار، هي اللي كتوصل ليه الكهرباء للدار، هي اللي كتوصل ليه الهاتف للدار. فهذه المؤسسات هو كيثيق فيها، فكيدرج التلفازه مع المؤسسات الوطنيه كيجمعها. شتي كتجمع، كيقول الماء الصالح للشرب ما عمرو ضرني، الضوء هو عندي، التليفون هو عندي، الانترنت هو عندي، اذا وصلوا التلفازه لازم كيدرجها. هنا فرق كيف ذكرتي الله ديالك ما بين التلفازه كمشروع وما بين محتوى البرامج. البرامج الاطفال هي برامج خصها تلمس 5 المستويات. نعم. شنو هي؟ خصها تلمس التعريف بالاشياء، خصها تلمس التعريف بالتركيب والبناء، بناء الاشياء والاشكال، خصها تلمس تحفز لنا اللعب بالذات، لو جو فيزيك، خصها تلمس اللعب الرمزي، لو جو سامبوليك. نعم. وخصها تلمس لنا التوعيه والتحسيس بالقواعد الاجتماعيه. نعم. الشيء هذا هو البرنامج اللي نقدر نحط ولدي قدامه. خصني نلقى فيه وحده من ال5، خصني نلقى كتعرف ليه بالاشياء، شنو هذا كاس، شنو هذا، ولكن على حساب العمر ديالو. غادي نعرف بكاس ومعلقه على عند واحد الوليد اللي عنده 18 شهر، يلا بدا يفهم الاشياء، الساعه راه غيبدا يكتسب الكلمات. كاس ملعقه كتعرفوا بهذيك الحوايج اللي كيشوف في الدار. ثم غادي ندوزو للكونستركسيون، وصلنا واحد اللعبه فيها واحد الحافه وخص واحد الرسوم يدوز بالكاميو والطريق مريبه، اذا خصو يبني قنطره، اذا كيجيبوا واحد الحديد وكيركبوه، الطفل كيشوف بان هذه البلاصه فيها فراغ، وبان بالهندسه وبالعلم دار واحد البلاصه اللي كيذوق الذوق ديال البناء، كتنشط الذاكره. الفيزيك كنشوفوا لعاب اللي كيلعبوا فيهم الكره، اللي كيديروا فيهم الانتيليجنس كينيزيك بالجسم، لهذا كيديروا دائما لعاب الترابيز، كيديروا بحال دابا دورا ليكسبلواتيس مع واحد القريد. نعم. هذاك القريد بابوش كيبقى ينقز، هذاك راه هو اللي كيلعب الدور ديال لو جو فيزيك. ثم عندنا السامبوليك، السامبوليك هي ملي كتوصل لدوغا لواحد القنطره وتيخرج لها واحد البيرسوناج عنده اللحيه وتيقول لها غنطرح عليكم واحد السؤال واللي جاوبني خليه يدوز. فتيقول لهم كذا وكذا وكذا بحال حدوته، هو كيعطيهم السامبوليك. ثم لي راجل كيبغيو يركبوا 3 فوق واحد لابارك، وكتشوف لابارك كتميل غطيح. نعم. كتقول لهم اون اي دو ترو، لا بارك دوا بروندر دو باساجي. Est-ce qu'il y a 2 passagers à la barque ou كيبقى تحسب 1 2 3 non il y a 3 passagers، خاصنا نحيدوا واحد. شي كيعلموه لي راجل تحترم الضوء الحمار، تحترم الضوء الخضر. اذا هنا هاد الام اللي تتمشي كتشد واحد الرضيع ديال 9 شهور
ديال 6 شهور، وكتفيكسي قدام التلفاز بحال هكا قدام واحد القناه فيها الغنى والشطح. تا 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 تا. واحد العليم دار واحد السكانير ديال السيرفو ديال الطفل كيلعب بهاد الاشياء اللي حنا قلنا، وواحد اخر كيتفرج تلفاز. تفكرني عارف ولدي باش نعطيه لك وتحطوه عندك في لاباج ديالك باش الناس يشوفوا ان هذا الشيء راه ماشي غير هضره، راه مختبرات في اوروبا في امريكا. انت شوف السي جو دراسات. ها هو السكانير هذا السكانير ديال الدماغ ديال الطفل كيتفرج تلفازه صغير. هذا السكانير ديال الدماغ ديال الطفل كيشوف هذا الشيء اللي حنا قلنا في هذه الخمسه. نعم كاين فرق. شوف الفرق شاسع. شتي الدماغ ديال هذا طافي، ها هذا اللي كيشوف التلفازه هو طافي. نعم. الدماغ الاخر كيشاهد. لان اللي كيشوف التلفازه ربما كيتعلم واحد النوع من العجز الفكري، واحد التبليد، واحد النوع من الباسيفيتي. نعم. واحد النوع من ضمحلال الطاقه الفكريه. نعم. لان الفكر بحال الميسكولاسيون، كنشد لك يدك ونبدا نديها ونجيبها. نعم. نديها ونجيبها، كيولي كسل فكري. بغينا نسميه كسل فكري، واحد الخمول. فالتلفازه فيها الصوره وفيها الصوت باش يخرج المعنى. هو حيت المعنى راه كاين ماشي ما كاينش. نعم. ولكن باش نخرج المعنى خصني اللي يجي بحال نعطيك مثال. انا كنتفرج مع وليداتي في واحد الفيلم ديال مقتبس من قصه سانت اكزوبيري ديال لو بتي برانس. هذه روايه مجتمع ذكي مشى ماشي غير شخصها، غير فيها الى اجمل. نعم. فواحد الوقيته غادي يدوزوا يقول واحد الجمله: ليسونسيال نو سو فوا كافيك لو كور. قالت الجمله هذه دارت عندي بنتي قالت لي: يا بابا ما فهمتش. قلت لها: حبيبي على خاطرك كنتفرجوا فيه دابا ولا غدا نعاودوه تعاود تكتشف. دابا كتاب على الخير كنجاوبك ولا نعاودوه. قلت لي: لا نعاودوه، داز وقت لغدا عاودناه. ملي قربنا للبلاصه اللي غادي تعطى الشرح وانا نضرب بصبعي قلت لها: انتبه هنا. وهي تركز بقات منتبه في ديك البلاصه، عطيتها الاشاره قلت لها: هنا غادي يجي الجواب ديال هذيك الجمله راه عاد غتجي، ولكن الشرح راه سبقها. عطيت انا المؤشر، عاد درت صبعي بحال هكا حدا وديتها قلت لها: انتبه بنتي هنا غادي يجيك المعلومه. انتبهت، جات المعلومه يدور عني قالت لي: فهمت. ودابا ها انت جوج بروجيكسيون. الاولى تفرج الفرجه الاولى باش جا السؤال، الفرجه الثانيه خصني نحط المؤشر. نعم. وعاد البنت خدات المعلومه. اذا سهل باش تاخذ المعلومه من شي. تخيل حطيتها قدام الفيلم ديساني وتتفرج فيه، غتجي تقول لي: عجبني، فرحني، ضحكني، ولكن ما غتاخذش علاش قال ليسونسيال نو سو فوا كافيك لو كور، ما غتفهمهاش. شتي هنا العلاقه ديال التلفازه راها ثقافه كبيره. هي اللي بعدا عنده البرامج، اللي عنده غير هذوك 3 ولا 4 القنوات راه ما عنده مسكين والو، فقير هذاك. انا داوي على الناس اللي عندهم برامج كيشوفوا شنو كاين في فرنسا واوروبا، وكنشجعهم. انا كنشجع المغاربه حاولوا تمشيو ديروا البرامج ديال فرنسا وديروا برامج ديال اوروبا. انا ما عنديش مشكل، ولو كان عندي مغربي تيقح فيها. هنا لا، هنا العلم هذا. هنا الله يخليكم المغاربه راه موجود المسائل في درب غلف، راه كلشي كاين. سيروا ديروا البرامج ديال الاطفال ديال اوروبا، رسوم متحركه. واخا ما تكونش الام كتعرف الفرنسيه، الله يرضي عليكم، فرقوا ما بين اللغه وما بين المحتوى. واخا ما تكونش الام كتعرفش اللغه، غير خلي ولدك يتفرج في هذوك البرامج ديال 3 سنين 4 سنين، خليه، لان المحتوى مراقب ومضبوط. وي ونعطيك مثال. دابا هما غاديين نهبطوا لعند الوليدات ديال عام ونص ولا عامين. شنو كيديروا لهم؟ كيزوميو على الوجه، كيديروا لهم وجه كبير. فكيجي كيبين واحد الحيوان سميتو تيغرو مع باه. تيغرو كيقول لباه: انا حزين. تيقول لي: علاش؟ كيقول لي: كتمشي للخدمه وماما كتمشي للخدمه وكنبقى انا بوحدي. ها هو دابا الوضعيه ديال الطفل عايش في الدار، مو مشغوله في الكوزينه، باه في الخدمه وهو بوحدو. تيقولها في الرسوم وتيوري وجهه حزين على الحزن. كيجي باه تيقول ليه: ولكن راني موجود معاك
في الصوره اللي فوق الكوموده، راني موجود معاك في الحاجه الفلانيه. نعم. انا موجود معاك. تيقول ليه وشنو هما هادو؟ تيقول لي هادو هما لي سوفونير. يمكن لك تذكرني وتذكر ماماك في لي سوفونير. هما كيعلموا السامبوليك. حيت شنو هو السامبوليك؟ هو ملي نتوحش امي وما نلقاهاش باش صورة امي، كنشوف صورتي احنو شويه، كنهز التليفون عيط امي توحشتك الويده كي دايره صحتك لاباس بخير. اذا هذوك البرامج بعد ما كيجي هو في العشيه باه تيقول ليه توحشتي، تيقول ليه ولكن ما بقيتش حاز، يقول ليه لا، تيقول ليه علاش؟ كيقول ليه خدمت بلي سوفونير. نعم. وتانا وجدتك سوفونير. تيقول ليه شنو؟ تيقول ليه واحد الاغنيه حفظتها. نعم. طيب استاذ، موضوع باقي فيه ما يتقال. قربنا للبلاصه اللي غادي تعطي الشرح وانا نضرب بصبعي. قلت لها انتبه هنا، وهي تركز بقات منتبه في ديك البلاصه. عطيتها الاشاره قلت لها هنا غادي يجي الجواب ديال هذيك الجمله راه عاد غتجي، ولكن الشرح راه سبقها. عطيت انا المؤشر، عاد درت صبعي بحال هكا حدا وديتها. قلت لها انتبه بنتي هنا غادي يجيك المعلومه. انتبهت، جات المعلومه يدور عني، قالت لي فهمت. ودابا ها انت جوج بروجيكسيون. الاولى تفرج الفرجه الاولى باش جا السؤال، الفرجه الثانيه خصني نحط المؤشر. نعم. وعاد البنت خدات المعلومه. اذا سهل باش تاخذ المعلومه من شي. تخيل كون حطيتها قدام الفيلم ديساني وتتفرج فيه، غتجي تقول لي عجبني فرحني ضحكني، ولاني ما غتاخذش علاش قال ليسونسيال نو سو فوا كافيك لو كور، ما غتفهمهاش. شتي هنا العلاقه ديال التلفازه راها ثقافه كبيره، هي اللي بعدا عنده البرامج، اللي عنده غير هذوك 3 ولا 4 القنوات راه ما عنده مسكين والو، فقير هذاك. انا داوي على الناس اللي عندهم برامج كيشوفوا شنو كاين في فرنسا واوروبا، وكنشجعهم. انا كنشجع المغاربه حاولوا تمشيو ديروا البرامج ديال فرنسا وديروا برامج اوروبا. انا ما عنديش مشكل، ولو كان عندي مغربي تيقح فيها. هنا لا، هنا العلم هذا. هنا الله يخليكم المغاربه راه موجود المسائل في درب غلف، راه كلشي كاين. سيروا ديروا البرامج ديال الاطفال ديال اوروبا، رسوم متحركه. واخا ما تكونش الام كتعرف الفرنسيه، الله يرضي عليكم فرقوا ما بين اللغه وما بين المحتوى. واخا ما تكونش الام كتعرفش اللغه، غير خلي ولدك يتفرج في هذوك البرامج ديال 3 سنين 4 سنين، خليه، لان المحتوى مراقب ومضبوط. وي ونعطيك مثال. دابا هما غادي نهبطوا لعند الوليدات ديال عام ونص ولا عامين. شنو كيديروا لهم؟ كيزوميو على الوجه، كيديروا لهم وجه كبير، فكيجي كيبين واحد الحيوان سميتو تيغرو مع باه. تيغرو كيقول لباه انا حزين. تيقول لي علاش؟ كيقول لي كتمشي للخدمه وماما كتمشي للخدمه وكنبقى انا بوحدي. ها هو دابا الوضعيه ديال الطفل اللي عايش في الدار، مو مشغوله في الكوزينه، باه في الخدمه وهو بوحدو. تيقولها في الرسوم وتيوري وجهه حزين على الحزن. كيجي باه تيقول ليه ولكن راني موجود معاك في الصوره اللي فوق الكوموده، راني موجود معاك في الحاجه الفلانيه. نعم. انا موجود معاك. تيقول ليه وشنو هما هادو؟ تيقول ليه هادو هما لي سوفونير. يمكن لك تذكرني وتذكر ماماك في لي سوفونير. هما كيعلموا السامبوليك. حيت شنو هو السامبوليك؟ هو ملي نتوحش امي وما نلقاهاش باش جات صورة امي، كنشوف صورتي احنو شويه، كنهز التليفون عيط امي توحشتك الويده كي دايره صحتك لاباس بخير. اذا هذوك البرامج بعد ما كيجي هو في العشيه باه تيقول ليه توحشتي، تيقول ليه ولكن ما بقيتش حاز، يقول ليه لا، تيقول ليه علاش؟ كيقول ليه خدمت بلي سوفونير. نعم. وتانا وجدتك سوفونير. تيقول ليه شنو؟ تيقول ليه واحد الاغنيه حفظتها. نعم. طيب استاذ، موضوع باقي فيه ما يتقال. هما لي سوفونير. يمكن لك تذكرني وتذكر ماماك في لي سوفونير. هما كيعلموا السامبوليك. حيت شنو هو السامبوليك؟ هو ملي نتوحش امي وما نلقاهاش باش جات صورة امي، كنشوف صورتي احنو شويه، كنهز التليفون عيط امي توحشتك الويده كي دايره صحتك لاباس بخير. اذا هذوك البرامج بعد ما كيجي هو في العشيه باه تيقول ليه توحشتي، تيقول ليه ولكن ما بقيتش حاز، يقول ليه لا، تيقول ليه علاش؟ كيقول ليه خدمت بلي سوفونير. نعم. وتانا وجدتك سوفونير. تيقول ليه شنو؟ تيقول ليه واحد الاغنيه حفظتها. نعم. طيب استاذ، موضوع باقي فيه ما يتقال. نعم. طيب استاذ، موضوع باقي فيه ما يتقال.